اليوم بسوي لكم طبخة بهالجدر، جدر الضغط 12 لتر، وبوريكم طريقته. هو من ايوانت، جدر ضغط جديد. تمام، اول شيء ابي احمس البصل، اطق اي شيء. طبعا هي عندي دياي، انا راح اسوي، نزيد على راحة، طبعا تزيد وننقص الوقت اللي انتم تبونه. بحطه 20 دقيقة، تمام، وابدي احمس البصل. بحط زيت، تمام، نحط البصل. Okay، على ما يسخن نحمر البصل، بعدين نكمل. مثل هو مبطط، تمام. نحط الفلفل البارد، انا احب السوالف مع الاكل، كل شيء مع بعض. Okay، نحط الجزر المبشور، هذا كله نخلطه ويا بعض. بعد تونا اعلمكم طريقتي الخاصة. هو احط الثوم مرة واحدة شوي، خليه يتحمس شوية، وبعدين بحط الدياي. الحين بحط الدياي. الدياي انا مقسمته بماي وملح وكركم، بس عشان غير الزفرة مع ليمون. تمام، كل هالامور هذه ويا بعض. الحين شوحت الدياي شوي، وبحط الجزر والبطاط. في ناس يسوون جزر الضغط يحطون كل شيء ويا بعض، طبعا عادي، الامور هذه ما تفرق، كل شيء ويا بعض يحطونه بالجزر ويسكرون عليه، وجزر الضغط يشوف شغله. انا احب اني انا يعني كل شغله اسويها بروح، او اني اشوحها احمرها، يعني تطلع نكهه الاكل احلى. Okay، واحط الحين بهارات، انا مسويه بهارات هني، يعني مشكله عاد، هذه انتم ذوقكم مع الملح. تمام، كله ويا بعض. هذه طبخه عاد حق جدر الضغط، كيف كل واحد وطريقته. Okay، وبحط شويه معجون، معجون طماط، ونقلب ونخبص كل شيء ويا بعض. هذه طبخة عشان مثل ما قلت لكم عشان جدر الضغط. أنا جربت جدر الضغط أول مرة وياكم. تمام، الحين بحط شو اللي راح أحطه؟ راح أحط فوق العيش مقسوم ومنقوع. أنا هني حاطة شيلتين ونص. تمام، حاطة الملح وكل شيء فوقه. هني بعد ما سويت هذا كله راح اسكر عليه، بس مجرد ما الماي يغطي العيش. تمام، الفلفل العادي، تمام، عشان تعطي بس نكهه. الحين بسكر عليه جزر الضغط واخليه يشوف شغله. بسم الله. راح اطق على هني دياي وازيد مدة الطبخ، راح اخليه 20 دقيقة. Okay، اهم شيء هذه عندنا مالت التنسيم، هذه لازم نضبطها. Okay، لازم نسكرها عشان ما تخربط معانا الامور هذه. وهذه طبختنا ما شاء الله صارت جاهزة، بس راح نفتح التنسيم عشان يطلع البخار، نقدر نفتح جدر الضغط. الحلو ما راح يتبطل الجدر وهو مضغوط، بس نبطل هذه. تمام، ننطر لين يخلص. الحين ما شاء الله خلصت الطبخة وبنشوفها وياكم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحين بنشوف ونجرب. بسم الله، ما شاء الله ما شاء الله. ما شاء الله. احس شوي لين العيش، بس وايد نحبه كذي. Okay، الدياي بعد ما اكل اقول لكم حلوه ولا مو حلوه. ما شاء الله، حتى من تحت ابي حكوكة حلوة.